سالو مي زاليف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك اليوم يعني على حسب داكشي اللي شفت بزاف في لي كومونتير شنو محتاجين كتر. دونك كنلقاكم انكم كتحطوا ليا صراحه بجوجهم باغيين لونغ والقواعد وامتحانات ولي برودكسيون اكريت، يعني بالنسبه للتلاميذ ديال السانكيام. دونك درت لكم بزاف ديال لي تكست، يعني نوصف نص، يعني انشاء ديال الوصف ديال نص تكست ارغيومونطاتيف يعني الحجاج، ودرنا حتى نغاتيف. ودابا نعاود لكم نغاتيف عاوتاني نعطيكم ارغيومونطاتيف. راني كنسكريني لي سوجي اللي كتكتبوا لي حيت انا كنطلب منكم لي سوجي باش من خلالهم نخدم، كنسكرينيهم ورا كنرتب يعني كل واحد وفوقاش كتبوا لي كنوجد السوجي. ودونك دابا باش بلا ما نطول عليكم عندنا سوجي تكست نغاتيف، نشوفوا نص ديال الحكي. الا طلب منك الاستاذ تحكي، حيت نتوما قريتوا هاد لي تيب كاملين، قريتو ارغيومونطاتيف يعني نص حجاجي فيها يعني لي زارغيومون الحجاج، قريتو نص ديسكريبتيف فيه الوصف. هادو كلهم خدمتو معكم، ولكن كل مره نبقاو نخدموا نوع حتى طيحوا في شي حاجه اللي قريبه ولا اللي هي النيت كاع. لا خدمت لكم السوجي كنطالب منه الاستاذ، طالبوا منكم الاستاذ. يلا دونك دابا نشوفوا السوجي اللي هنايا عندنا. وهذا الموضوع يعني كاين متداول، ولكن لقيت في لي كومونتير بزاف انه كيقول لك احكي لي على لو كونفينمون. يعني بما انه هو اصلا حكي غير غتحكي نتايا، كيقول لك غتعاود لي على لو كونفينمون. هاد التعاود هذا راه ماشي غتقول له كنت كندير تعاودوا بمقدمه وعرض وخاتمه. يعني السوجي فيه بزاف، هذا كله غير السوجي انا كتبت يعني كاع لي سوجي اللي عطيتوني نتوما في لي كومونتير ولا لي سوجي اللي ديجا انا فايته مصايبه. دونك هنايا كاع اللي غتحتاجوه هادو هما المعلومات اللي غتحتاجوهم. نديرو على شكل مقدمه، تبدا الحكي في المقدمه وعاد تعمق في الديفلوبمون ونديرو الخاتمه ونشوفوا الطريقه كيفاش. اذا نقرا لكم هنايا السوجي. هنا vous avez sujet. Vous savez que le confinement يعني عارفين ان le confinement est une mesure، واحد الاجراءات اللي داروهم à cause de cette pandémie، يعني اجراءات اللي دارت لينا بسبب هاد البانديمي يعني الوباء. tout le monde s'est renfermé à la maison. هذه عابديه يعني كيقول لك عرفتوا بلي راه الكونفينمون درناه، يعني هاد الاجراءات الاحتياطيه اللي درناهم بسبب هاد الوباء اللي جا. tout le monde كلشي سد عليه، renfermé في لا ميزون، كلشي سد عليه في لا ميزون. راكونت دابا هذا هو السؤال، هذا هو اللي يطلب منك. راكونت حكي او كيلكو لين، حكي في كيلكو يعني سطوره. كومون tu as appris que tu te devrais، كيفاش خديتي يعني كيفاش سقتي الخبار que tu devrais انك غادي تقرا ا ديستونس. يعني هادو اللي هنايا هاد الاسئله هما اللي حنا غنجاوبوا عليهم في الديفلوبمون، ماشي غير عطيتكم سوجي وصافي قلت لك عاود لي على الكونفيرمون صافي. ومن خلال هاد الاسئله باش تقول كيفاش سقتي الخبر في الاول، كيفاش حسيتي، comment avez-vous puis vous adapter à ce confinement، يعني كيفاش تادابطا مع هاد لو كونفينمون، شنو درتي باش انك حياتك عاد تبدل. vous faites quoi، شنو درتي pendant le confinement، شنو درتي في وقت الكونفينمون. quelles sont les activités، هادشي كنقولوا عندكم عنده علاقه بكم نتوما كتلاميذ، يعني شنو درتي كتلميذ وقرايه ديالك كيفاش كملتيها، وعاد شنو درتي يعني لي زاكتيفيتي وداكشي اللي كنتي كديرو في الزنقه ولقيتي راسك انك سدو عليك في الدار، يعني شنو خصك دير كتلميذ وكأن يعني لي زاكتيفيتي اللي كديرهم في الدار واللي كديرهم برا. quelles sont les activités que vous avez fait pendant le confinement. وبما ان حيدوا لك بزاف لي زاكتيفيتي، مثلا ما بقيتيش تمشي لاصال يعني بسبب يعني الخوف وبسبب ديال انتشار الفيروس، شنو هما لي زاكتيفيتي اللي ولاو بديل وليتي كديرهم انت في الدار وما بقيتيش كدير شي حاجه وليتي كدير شي حاجه. ديكريفي، وهنايا عندنا ديكريفي لي سونتيمون، وصف لي الاحساس ديالك que vous avez éprouvé، يعني شنو هو لي سونتيمون ديالك. هذا هو السوجي. اذا غنهضروا على، بما ان تكست نيجاتيف عطيتكم بزاف ديال لي تكست، لقيت هذا الموضوع بزاف كتبينوا الاساتذه للتلاميذ ربما يحطوه لكم. دونك هنايا شوفوا معايا انا في الاخر باش تفهموا الطريقه اللي غنخدموا بها. دابا نقرب لكم، شوف انا في الاخر غادي نعطيكم اكزامبل هكا واجد. دابا هذه مقدمه وعندي عرض ديفلوبمون وخاتمه كونكلوزيون، ما عطيتكمش هكا واجد حتى الاخر عندك ليكزامبل هكا واجد. دابا شنو درت باش ما تسموش كاملين مناقلين، مثلا يقدروا يكونوا شي جوج ولا ثلاثه ولا خمسه متبعيني في نفس قسم وطالب منهم هذا، ما يمكنش نعطيك انا سوجي واجد وانت تقراه وصاحبك يقراه ولا اخر يقراه، شي ما درتي. اذا شنو درت؟ مقدمه. انا اصلا مقدمه شنو ندير فيها واحد جوج سطوره ولا ثلاثه، فهموني مزيان. مقدمه ندير فيها غير واحد جوج سطوره ولا ثلاثه، وندوز للديفلوبمون نعطي فيه واحد 5 سطوره ولا هادي، والكونكلوزيون شي جوج سطوره، يعني نجمع كاع نلقى واحد 10 سطور.
هذاك العشرة شنو درت انا في المقدمه؟ عطيت بزاف ديال المقدمات. ها واحد، هذه الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه. عطيت 5 ديال المقدمات، بمعنى انا غنقراهم ونشرحهم، وكل واحد يهز المقدمه اللي تسلكو، اللي تعجبو، اللي جاتو على كانتو يهزها. علاش؟ حيت عطيتكم انا وحده ودزت الديفلوبمون هذه عتناقلوا ويقدروا يطيحوا كما قلت لكم في قسم واحد. اذا انا نوعت باش كل واحد ما ياخذ شي حاجه كتشبه الاخر، يعني ماشي ضروري بالصدفه انت تاخذ نفس المقدمه والديفلوبمون عطاكم عاوتاني بحال هكا عارضات عتهز نفس الجمله اللي هزها صاحبك. يعني انا نوعت باش كل واحد يهز شي حاجه مختلفه، ومن بعد غدا نجمع هادشي كله كيفاش انا صايبت هز من هنا ونهز من هنا ومن هنا ونعطيكم وتشوفوا كيف ما خدمت معكم في التاسعه. راه نفس الطريقه ديال التاسعه، اللي كان متبعني في التاسعه راه يفهم. ديغون سيت بيريود، دابا المقدمه غنبدا. يعني في خلال هذه الفتره هذه جافي انورميمون دو مال، يعني ما كنتش عارف مره مورغانيزي كيفاش ننظم راسي، تخربقت. جو نو سافي با بار كيل ماتيير جالي كومونسي، ما عرفتش باين ماتيير ماده غادي نبدا. هذه كان مقدمه. ولا اللي غيختار هذه المقدمه يقول او ديبي، في البدايه جافي بور دو سو فيروس، يعني كنت خايف من هذا الفيروس. كار الي اكستريمومون، هذه راه تزيدوا هنايا ام، وهذه اكستريمومون me il est extrêmement dangereux، يعني خطير. et l'augmentation des contaminés، يعني وان الارتفاع ديال الحالات اللي كتعادى était indiscutable، يعني ما نهضروش عليها. الحالات كانت في واحد الارتفاع يعني خطير. وعاد تشوفوا الديفلوبمون شنو نعطيكم. ما بديعك بديه، ماشي نيجي تبدا تقول درت وفعلت ودرت ودرت نيشان، لا ضروري خص واحد المقدمه تمهيد. ولا كاين اللي يدير هذه اون طون كيليف، بما انني تلميذ ولا كتلميذ. جافي فيكي لو كونفينمون، عشت لو كونفينمون الحجر الصحي تال اون اكسبيريونس ديفيسيل، يعني بحال واحد التجربه ديفيسيل صعيبه. سورتو او ديبي، خصوصا في الاول. جو ريسونتي، هنا قالك عطي لي سونتيمون، عطيت لي سونتيمون. جو ريسونتي، حسيت دو لا، كنحس بالتعاسه، لا تريستيس، الحزن، اي لا بور، والخوف. ولا اللي غيختار هاد البدايه à l'annonce de la nouvelle، يعني من اللي علوني على هاد لا نوفيل انونصاوها لينا. جو me suis dans une colère et je me mis dans une colère، يعني وليت في واحد لا كولير، واحد القلق تيريبل، يعني مرعب مخيف. car ce virus était très dangereux، حيت هاد الفيروس était très dangereux. ولا عدلوا هاد المقدمه au début، في بدايه je me ressentais، حسيت de la frustration، يعني تحطمت، يعني تحطمتي بالكآبه بالاكتئاب. جيتي ديبريمي، يعني كنت مكتئب. جو نو بوفي با سورتير، ما كنقدرش نخرج اكوز دو لانترديكسيون، بسبب الانترديكسيون انهم مانعين انك تخرج. هذا كبدايه. تهز وحده دابا اللي يهز اللي عجباتو شي حاجه وحاجه ممكن شنو ديروا باش دير فيها واعر كاع، وتكون اكيد حتى واحد ما يعجبه السوجي ديالك. تهز مثلا سطر من هنا وتشوف شي حاجه اللي قريبه ليه وتناسقها. انت تقول ديغون سيت بيريود، خلال هذه الفتره، وتدخل في شي حاجه. جافي تقول خلال هذه الفتره مثلا جافي فيكو، خلال هذه الفتره عشت الكونفينمون بحال شي اكسبيريونس صعيبه. علاش؟ حيت كنت خايفه. فهمتي؟ تقدر تهز من هنا ومن هنا وتلاقي فقره ديالك مقدمه خاصه بك، تكون اكيد حتى واحد ما هز، تكون غادي يعني تهز من هنا ومن هنا ومن هنا وتلاقيهم. نشوفوا دابا هاكم هذا. دابا نشوفوا شنو ديفلوبمون. جبت لكم واحد الزرده ما تخلعوش. انت اصلا تهز غير وحده من هذه ولا جوج، يعني شنو كنتي كدير في الكونفينمون؟ عتهز غير وحده، جوج كاع، جوج ديال اللي وحده جوج، كالعز الثالثه والاولى كالعز. غنشرحوا ما تفهم شنو دير، يعني هادو هما شنو كنتي كدير. دابا هذا هو العرض. كنت كنجري، كنت كنلعب، كنت كنقرا، كنفيق، كنقرا ا ديستونس. هادو هما شنو كنتي كدير. وراه بزاف بغيت نكتبها شويه باش ما نخلعكمش. المهم ما علينا. شوفوا هنا قبل ما تقولوا شنو كنتو كديروا، هاد الجمله هذه كدخله كتدخلك، يعني كتقول كاين عده اجراءات اللي كنت كنديروهم من خلالها جوج نقاط، وكتبدا تدخل في العرض. يعني هذه كلشي غادي يكتبها. كانوا عندي بزاف ديال العبارات بحال هكا، مبغيتش نكثر في الوراق، ما كنكتب لكم. هذه غتقول كاينين بزاف ديال الحاجات درتهم اجراءات، وكل واحد يدخل يعزل الاجراءات اللي عجبوه من هنايا. هذه كتقول مي جو مو سوي اكوتومي، ولكن تاع صافي اكوتومي يعني تعودت بروغريسيفمون، يعني بشويه بشويه اسات نوفيل. الخبر هذه اللي سمعتها ديال الكونفينمون، اسات نوفيل سيتوياسيون، هاد الوضعيه جديده. اون ادوبطون بليزيور استراتيجي، واعتمدت على بزاف ديال لي استراتيجي، وصافي كتدخل الديفلوبمون ديالك. غنشرح، واللي يعجبك شي حاجه كنتي كديرها بصح حتى تنقلها، عجبتك شي حاجه ديرها كيف ما قلت لك. تهز من هنا وتكمل من هذه، وتهز من هذه ودير من هذه، وتقاد فقره ديالك خاصه اللي بغيتي. المهم
لا دابا نبداو شنو كنتي كدير. لا بروميير استراتيجي الاولى ايتي طون ريلاسيون كانت عندها علاقه افيك لا جيستيون. يعني دابا تقول اول حاجه انا درتها اصلا في حياتي هي التدبير، لا جيستيون، كيفاش اصلا نقاد الوقت ديالي. ما كتمشيش تقرا وكاين اللي كيفيق لوحده كل واحد شنو كيدير. اذا قلتي اول حاجه انا بعدا درتها في حياتي هو لا جيستيون افيكاس الفعال دو طون بارطاجي. يعني شنو هو قضيه الوقت ديالي اللي عم بارطاجي نقسمو اونطخ مي زيتود مع القرايه ديالي ا ديستونس. يعني كيفاش نقرا ا ديستونس وفوقاش. يعني درتي واحد لو بلان اي مي لوازير يعني ولي زاكتيفيتي ديالي والهوايات ديالي وداكشي اللي غنديرو. يعني اول حاجه انت غتبقى في الدار قسمتي وقتك، ها فوقاش غتقرا ها فوقاش غدير. وتقدر تزيد حاجه اخرى من هنا، كنوض وكنسالي القرايه وكنلعب وكندوش. اذا نقرا لكم هادشي كله وانت عزل وقعد صايب فقره خاصه ديالك. ديرون سيت بيريود خلال هاد الفقره ضغط ديرون سيت بيريود خلال هاد الفتره هذه اللي هي الكونفينمون جو فوكاليزي توت مون اتونسيون. يعني خصصت لاتونسيون ديالي كله، الانتباه ديالي كله سور لي بوين بوزيتيف، غير على لي بوين يعني الحاجات الايجابيه اللي كاينه في الحجر الصحي. ما توترت من حتى حاجه. اتيتر ديكزومبل مثلا لو رونفورسمون دي ليا افيك ما فامي، يعني قوه العلاقات ديالي مع العائله. جلستي عاشت الواتساب وصونيه ما تصوني اي مي زامي، يعني بقيتي عا كتهضر. ولكن غتكون مثلا غتقول درت واحد الحاجه اي مثلا اللي هذه خدا هذه بغى ياخذ فقره ثانيه دير هنايا اي جو فوكاليزي. مثلا دابا هضرتي على قرايتك وتقول وخصصت عاوتاني، يعني ديروا عا اي تي وربطت مع راسك اللي بغيتيه، ولكن يكون داك التناسق غادي في محله. 3 chaque matin je me levais vers 8h. هذه اللي يبدا بهذه هي الاولى. ولا لا يقول استراتيجي اللي درتها لا بروميير استراتيجي سيتي مثلا تدخل هنا تقول انك كتفيق في الصباح. يعني تقاد، انا قلت لكم هز اللي بغيتي وقاد، خذ السطر من هنا ولا خذ السطر الثاني ولا تقوم على الاول السطور اللي يجيوكم مناسبين، ماشي تحك وتهز. chaque matin je me levais vers 8h كنفيق مع 8. je prenais mon petit déjeuner كناخذ je prenais mon petit déjeuner كنفطر كناخذ الفطور ديالي et me préparer كنوجد راسي pour étudier à distance باش نقرا à distance. لو soir هذه فقره اخرى في العشيه جو باسي كيلكو كو دو فيل يعني كنصوني اما فامي على العائله ديالي اي مي زامي والاصدقاء. هذه جمله اخرى انت راه ما تعرفش هادشي كله تكتبوه الاستاذه، تزوع جوج ولا ثلاثه كاع ديال الفقرات ولا سقوهم، ما تكتبش بزاف راه ديجا راه تكتبوا الانتروداكسيون مازال لينا الكونكلوزيون النهايه. لو ماتان جو كومونسي امانستالي في الصباح تقدر دير هذه ولكن تبدا بهذه. لو ماتان مثلا دير لو ماتان هذه تقدير هذه الكلمه هذه ولا ما دير داك شاك ماتان جو بروني نيش نقول كناخذ الفطور. يعني نتوما لاقيو كونوا اذكياء. لو ماتان جو بروني مون بتي ديجوني كناخذ مون بتي ديجوني وترجع لهذه عاوتاني جو كومونسي امانستالي يعني باش ما تسماش تاخذتي فقره كامله قدرتش اللي قادي يبدل. Je commençais à m'installer devant mon ordinateur يعني كنجلس قدام l'ordinateur pour suivre mes cours en ligne باش نتبع الدروس ديالي en ligne. Je faisais tout ce qui était divertissant يعني كندير اي حاجه اللي هي ممتعه ومسليه. Je faisais du sport كندير رياضه à la maison في الدار. cela m'aidait هادشي كيساعدني à mieux m'organiser باش ننظم وقتي مزيان et à avoir la motivation ويكون عندي التحفيز. كنحفز راسي بالسبور كون جو مونويي ملي كيجيني الملل كنوض نلعب الرياضه باش ندير. ابري لو سبور من بعد الرياضه جالي على سال دو بان جو بروني اون دوش. هنا تلاقيهم الفكره الاساسيه هي تقول كنوض كناخذ الفطور كنقرا كنلعب سبور كنهضر مع العائله كندوش وكنمشي عاوتاني نرجع. تقدر تقول عاوتاني كنهضر مع العائله حتى كتسالي الدوش عاد كتهضر مع العائله ومع الصحاب ديالك. لاقيو فقره كما بغيتو. انا في الاخر غادي نعطيكم اكزومبل كيفاش جمعتهم شي جوج فقرات ولا ثلاثه كيفاش جمعتهم. نعطيكم اكزومبل ديالي اللي ما قادر يدير والو ممكن ياخذ داك الاكزومبل واجد ولكن اللي قادر يبدل ياخذ من هنايا. صافي دابا عندنا كونكلوزيون خاتمه. عطيتكم غير 3 ديال لي باراغراف هاد الخاتمه هادي نجمعوا نطوي. اونفان واخيرا نزافيون فيكو عشنا دابا حنا كنديروا تكست نيغاتيف حكي. واخيرا عشنا بلوز او موان ديكسبيريونس بزاف ديال التجارب دو كونفينمون. Cette année, j'espère que cela ne reste pas. وكنتمنى هذا الشيء ما يبقاش. فوالا مثلا ندير هذه الخاتمه هذه فيها شويه. فوالا سيتي ما روتين هذا هو الروتين ديالي بوندون لو كونفينمون. هادشي اللي كنت كندير زعما تقول درت في الديفلوبمون كتجي الكونكلوزيون كتقول صافي فوالا هذا هو الروتين ديالي.
ولا كتقول جيسبر كو نوتر بيي، كنتمنى ان الدوله ديالنا سو بريبار توجد الكونفينمون، يعني بريبار دو كونفينمون لو بلو طو بوسيبل. يعني هادشي تلقاد ما يبقاش عندنا هاد الكونفينمون، ما يبقاش هادي، واخا دابا ما بقاش، ولكن هنا لا قالك الاستاذ كيفاش عشتي انت لو كونفينمون، يهضر معاك على لو كونفينمون بالضبط. دونك نشوفوا دابا ليكزامبل اللي عطيتو انا واجد، يعني جاني على قد هادشي. هادشي جاني جمعت كلشي مقدمه وعرض وخاتمه. durant cette période خلال هاد الفتره هادي j'avais énormément de mal à m'organiser، ما كنتش قادر ننظم راسي، et j'avais peur وكنت خايف de ce virus، كنت خايف من هاد الفيروس هذا، car il était extrêmement dangereux، حيت هو كان خطير. vraiment je ressentais de la tristesse، وزيت هادي من حاجه اخرى، راه كنهز كل حاجه من حاجه، ماشي هادي فقره ما هزيتهاش كلها من لي زيكزامبل، راه خديت من هنا ومن هنا ومن هنا. ندخل ديفلوبمون، قلت لكم داك الجمله اللي عتدخلك للديفلوبمون. مي جو سوي اكوتومي، ولكن تعودت بروغريسيفمون ا سيت نوفيل سيتواسيون، هاد الوضعيه. ونادوبطون معتمد على بزاف ديال لي استراتيجي. La première stratégie, c'était en relation avec la gestion efficace du temps, partager entre mes études à distance et mes loisirs. يعني بارطاجيت الوقت ديالي، قسمته. اول استراتيجي اللي شرحت لكم كيفاش ننظم وقتي مع القرايه ومن لوازير لاكتيفيتي ديالي. جو فوكاليزي، يعني زدت فقره اخرى، جو فوكاليزي توت مون اتونسيون سور لي بوين، وركزت على لي بوين بوزيتيف، يعني اي حاجه ايجابيه على ديال الكونفينمون ممكن نخرجها من الكونفينمون. وقلت عاوتاني هذيك درتها بحال كتقديم. chaque matin je me levais vers 8h، كنفيق مع 8، je prenais mon petit déjeuner et me préparais pour étudier à distance، وكنوجد راسي باش نبدا نقرا à distance يعني عن بعد. et le soir je faisais du sport، كندير الرياضه à la maison. après j'allais à la salle، ما هضرتش كاع على العائله ولا صونيت اليوم حيت انا ما صونيت حتى شي واحد، اذا صافي كل واحد يدير داكشي اللي يمسلكو. après j'allais à la salle de bain، مشيت للصال الحمام باش ندوش، je prenais une douche. صافي درت هنا الخاتمه. ما كانش باين ليكم، هاهي. enfin nous avions vécu، واخيرا عشنا واحد التجربه ديكسبيريونس، يعني واحد التجربه ولا دي بلوز او موان ديكسبيريونس دو كونفينمون. وزدت هنا درت الخاتمه وحيدت منها واحد الحاجه وزدت الخاتمه الثانيه، يعني هذه الاولى ما كملتهاش، الخاتمه حبستها حد هنا وجبت من الخاتمه الثانيه وحطيتها هنايا. اي فوالا سيتي ما روتين بوندون لو كونفينمون. دونك هذا هو ليكزامبل، ها هو باين لكم هنا مزيان اللي بغى يسكرينيه، وصافي هذا هو السوجي ديالنا.